حنة شيرين ماما عم تعمل. ماما هدول هدايا صح تبعتنا؟ okay so شو حتعملي هلا؟ هلا بدنا نحني شيرين عبين ما نحني سدرة بعدين جلال. شيرين سدرة جلال. في عالم عم تقولوا اني بيت بيوتي صايرين كلهم افراح، الحمد لله. الحمد لله افراح مو احزان. يعني اذا واحد عنده 5 اولاد طبعا بده يجوزهم بده يخطبون. اكيد يكون في حفلات. يعني نحن ما عم نعمل حفلة من الهوا. انبسطوا المهم انتم guys وادعوا لنا ها؟ انبسطوا نحن بننبسط. so هي الحنة بعدين ماميتي شو هنعمل؟ ما رح نعمل شيء هلا نحني. guys يعني تحية لهالامرأة، تحية لهالامرأة. يلا احلى مرحبا. شو اسمك؟ شو اسمك؟ بيسان شو اسمك؟ لك احلى فنانة. احلى ام بيس. والله حنتي عليكم ما خصني. انا بدي احني. ها ها سمعتي؟ هذا خبر حصري guys، حنت ام البيس عن ماما. guys كثير بنحب بيسان عم بتعرفوا انتم، ف احلى ام البيس في العالم. so ماما شو هدول؟ طب اعطيني اياهم خليني اروح على البيت. ها؟ هديتك وينها؟ خليني اروح على فرجيكم شو جبت لشيرين. لا هي هديتي؟ لا هي لجلال، هي لجلال. اشوف هديتي، اشوف هديتي، جبت لها اياها، فرجيهم اياها. لا لا حبيبي في هونيك على الطاولة جيبي لي اياها. مامي وين هديتي انا؟ هديتك وحده من هدول. طب فرجيني اياها، فرجيها للناس اذا ما في مانع. لا هاي مو الي. على الورد في. هاي اظن الي صح؟ هاي لا هاي الي صح؟ شوفوا. ايه okay يلا الحنة صارت جاهزة. في هون قدامي ملك لابس اسود جوعان عم ياكل. guys اسد. تشاليو. عمركم شايفين اسد لابس اسود او اسد عم ياكل كبه؟ جاهزين؟ افرجيهم. 1 2. ابو شيرو يلي ما في غيره والله. هات اعطينا احلى احلى ابو شيرو الملك. شكرا بابي. okay guys يلي عم بصير هلا مثل ما قلت لكم ماما عم بتجهز الحنة والهدايا. شيرين فوق بعد شوي رح تنزل و that's it. This Spotify playlist helps people.